بدنا ننهي القسم الثالث. مساء الخير. الو مساء الخير. اهلا مدام. عندي بنت عمرها 18 سنه. نعم. فاتفقت هي واللي حبته واخذوا بعضهم وعملوا زواج متعه. نعم. فبقى بعد اسبوع تركوا بعضهم. قد ايه كانت المده اللي اتفقوا عليها مدام؟ ما عرفت، بس قالت لي انه تركنا بعد اسبوع. تركوا قبل ما تنتهي المده يعني؟ ما عرفت كيف كان، انه شهر شهرين قالوا له زوجنا، هيك خبرتني. نعم. مضى اسبوع وتركوا بعض. طلعت البنت حامل وراحت هي وياه قبل ما يعني يتركوا، عملت عمليه اجهاض واجت. وصار عندها علاقه مع شخص ثاني والثالث وبهالوضع هيدا. فهل هيدا يجوز؟ انا ربيت بنتي عمرها 18 سنه. هل هيدا يجوز انه بتترك واحد بالجواز متعة جمعة ما عجبها تاخذ واحد ثاني وما عجبها تاخذ واحد ثالث؟ هل هيدا يجوز بديننا؟ مدام، هل ولي بنتك هل كانت بكر قبل ما عقدت المتعة؟ طبعا. طيب هل الولي سمح بهالشيء؟ يعني ابوها او ما بعرف؟ كان ابوها غايب وما عارف الموضوع، وانا تحملت المسؤولية كلها. سمحتي يعني حضرتك لا ما سمحت، انا بعدين عرفت بالموضوع. طيب مين سمح مدام؟ اذا ما حدا سمح مين؟ هي اتفقت وياه. نعم. فضيلة الشيخ شو رأيك؟ هذا خطأها. البكر ينبغي البكر واجب عليها ان تحصل اذن ابوها قبل العقد. بس هي كفت ابدا لا بيعرفوا بكر ولا بيعرفوا غير بكر، هن عقدوا اتفقوا زواج واخذوا. دكتورة حمود، اذا ممكن نسمع الست مدام، فيك تعيدي ما سمعناكي؟ تفضلي. البنت وقت عقدت زواج هي وياه، لا بكر وزواج. هيدا زواج شو بيكون يعني؟ زواج دائم او مؤقت، متعة ولا مش متعة؟ مش مهم، بس انه زوجها وقامت تركته بعد فترة، ولقيت انه لقوا هالشغلة، هالبنات لقوا هالشغلة وسيلة انها هينة لهم ولعلاقاتهم من واحد لواحد. هذا غلط منك. هيدا التحليل هيدا منه حلال. هيدا حرام. هيدا خطأ. هيدا حرام. نحن وقت بدنا نحلل لاولادنا فالذات كأحبابنا نحلل لهم هالشيء. هيدا رب العالمين بيريده؟ ما بيريده ولا يجوز. مدام ممكن انا تعبت ومت عليها لربيتها لصار عمرها هالقد وابوها مسافر ليكد ويتعب. مدام اتفقت هي وياه وعملوا هالشيء هيدا. مدام سمعنا رايك وبنحترمه وبنقدر الوجع اللي عم تعاني منه. اذا بدنا نسمع دقيقه بس جواب سريع لفضيله الشيخ قبل ما ننهي القسم الثالث. تفضل فضيله الشيخ. اولا المدام ما بينت اذا العقد كان والزواج كان زواج دائم ورجع طلقها او زواج مؤقت لا مؤقت متعه. مدام اذا ممكن نسمع فضيله الشيخ من دون ما نقاطعه. وثانيا بكلا الحالتين البنت هي اخطأت بالممارسة، اخطأت بهالامر هذا. كان مفروض ما دامت ما زالت بكر ان تاخذ اذن بيها، ما بيجوز لها ان تتزوج ولا يصح منها هذا الزواج الا تاخذ اذن بيها الولي الجبري. دكتورة حمود، هذه من الناحية. نعم. اذا هي اخطأت بالتصرف مش معناها انه الزواج صار غلط. قبل في مناظرة صارت عن زواج المتعة، كان معنا من المكتب الشرعي لآية الله العظمى سماحة السيد محمد حسين فضل الله الشيخ حسان عبد الله رئيس مكتبه، وأقر وقال ومسجل الحلقة انه بنت البكر فيها هي حرة وتزوج نفسها. قال وعلى التلفزيون كان بدون رقيب حتى على الأوربت بتذكر، قال له ما في تعطي فتاوي على الهواء، في بحق لها تتجوز بنت البكر. وسألته أنا قلت له في حدود للعمر؟ قال لي لا، المهم تكون راشدة.